سلام الدراري صافا بخير كلشي مزيان لاباس عليكم العز بكم شنو غنديرو في هاد لا فيديو غادي نخدمو دونك نخدمو سبرينغ بوت غادي نشوفو كيفاش نديرو واحد الكونسيوم ولا نكونسومي ولا نستهلكو بلا ما نستهلكو ويب سيرفيس اللي عندنا ديجا نستعملوه او نستهلكوه او نديرو ليه كونسيومين بسبرينغ بوت اوكي سو دونك يمكن لكم تخدموا بهاد ليكستنسيون ديال كروم اللي هي Advanced REST Client دونك غتانستاليوها انا ديجا عندي مانستاليو غديروا ليها لونسي لابليكاسيون هنا باش نوريكم الويب سيرفيس اللي غادي نكونسوميوه اوكي اللي هو هذا داكوغ هذا هو اللين تاعو نحطو لكم في الديسكريبسيون نحاول نهز الكود ونحطو لكم في جيت هاب اوسي دونك كيما مثلا هاد الويب سيرفيس ملي كان ابليكو عليه واحد الميثود جيت دونك كيعطينا دي بلوتو دي سيتاسيون ولا دي كووت ديال سبرينغ بوت بحال دابا هاد الكووت عندنا دونك working with Spring Boot is like pair programming with the Spring developers دونك هادو دي سيتاسيون دونك هادو هو المعلوم كومون دير دونك دابا حنا تنكونسوميو دونك API ou plutôt web service اللي مقاد بلا بي REST اوكي نحاول نفيق شويه دابا شحال الساعه 8 الا ربع نحاول ندير الفيديو الصباح تيكون انسان اكثر جاهزيه كيقبلوا علينا الدراري سو دونك اول حاجه غنديروها غادي نمشيو للسبرينغ انيسيالايزر وغادي نديرو واحد الانيسياليزاسيون ديال واحد البروجي اللي غادي نسميوه API REST consuming اوكي غنستعملو جافا 8 اوف لي ديبوندونس غنستعملو لومبوك غادي نستعملو DevTools وغادي نستعملو Spring Web دونك الا ما كانوش يبانو عندكم قلبوا عليهم هنا غادي نكتبوا ويب غيطلع لكم ويب باغ اكزومبل اوكي دونك Spring Web Spring Boot DevTools و Lombok اوكي بون كلشي مزيان نديرو generate اوكي و غادي نمشيو لو دوسيي و غنديرو extraire tout cool اوكي دونك من بعد غنمشيو لإكليبس ولا الا كنتو خدام انتيليجي سيرو الانتيليجي وغنمشيو الفايل import existing maven project غنديرو واحد غادي غادي نامبورتيو غنامبورتيو البروجي تاعنا sélectionner غادي
يطلع لنا البوم اكس ام ال هنا، وغنديرو فينيش. اوكي. المهم بما دار الامبورت غادي ندخل للدايركتوري تاع البروجيكت هنا. دونك غيكون هنا انا عندي في داونلود يوتيوب ابي ريست كونسيومر. نعاود ندخل كلشي مزيان هاد الساعة. فين هو البروجي؟ هو هذا. دونك هو هذا. عندنا المين كلاس ولا كلاس برينسيبال هي هذه كما كتشوفوها، هي هذه. دونك كيفاش غادي نديرو الكونسوماسيون ولا نديرو الكونسيومين ديال هاد الابي ريست اللي عندنا هنا باستعمال سبرينغ بوت. دونك خصنا نشوفو لي. دونك هنا الداتا اللي صيفطها لنا هاد الويب سيرفيس جيسون. اي دونك هاد جيسون دونك عندنا واحد الكي اللي سميتو تايب، وعندنا واحد الكي اللي سميتو فاليو. داكوغ. وعاد وسط هاد فاليو كاين جوج تاع لي كي، كاين اي دي و كووت. دونك خاصنا نقادو واحد لي كلاس جافا في لابليكاسيون سبرينغ بوت اللي غادي امبليمونطاو لينا هاد المعلومات اللي عندنا هنا. اوكي. اي دونك حاجه اخرى اللي كنت بغيت نقولها ومشات ليا من راسي، ولكن جو بونس ماشي مهمه بزاف، سينو ما كانش غتمشي ليا من راسي. هو ان دونك هاد العمليه تاع نردو الداتا من جيزون اللي غتولي بلوتو غتولي دي كلاس جافا، غتكلف بها واحد واحد الكومبوزون اللي سميتو ريست تمبليت، هو اللي غتكلفنا بهاد القضيه اللي هو نقادو سبرينغ بوت لهاد الغرض باش نقومو بعمليه الكونسوماسيون الكونسيومين ديال لي ويب سيرفيس قادين بريست ابي ريست. اوكي. دونك الكلاس الاولى اللي غادي نقادو غتكون هي واحد الكلاس، هي باغ اكزومبل كلاس اللي شاده هادشي كامل من هنا حتى لهنا. اوكي. دونك غنمشيو وغندير نوفيل كلاس. نوفيل كلاس اللي غادي نسميها سيتاسيون. اوكي. فينيش. هنا عندي واحد الكي سميتو تايب، واحد الكي سميتو فاليو. داكوغ. هاد تايب اش كيعطيني؟ هو عباره عن سترينغ. دونك السكسيس هو عباره عن سترينغ. دونك كيكون عندنا واحد لوبجي ولا بلوتو واحد الاتريبيو اللي غنسميوه تايب دو تيب سترينغ. دو تيب معناتها غتخلطو تايب و تيب. دونك عندنا هاد تايب اللي غيكون على شكل سترينغ، وعندنا هاد فاليو اللي غيكون على شكل اوبجيكت. اوكي. بون غنمشيو لهنا غنديرو private string type. دونك هذا هو هذا غيكون دو تيب، دونك غيكون على شكل string. اوكي. والثاني
غيكون واحد اوبجي اللي غنسميوه value لا غنسميوه value داكوغ. دونك خصنا نعاودو نكريو واحد الكلاس هنا غنديرو واحد الكلاس اللي غنسميوها value. وسط هاد الكلاس value غيكونوا عندنا جوج لي زاتريبيو. غيكون لاتريبيو الاول سميتو id والاتريبيو الثاني اللي سميتو غتكون سميتو quote. دونك لاتريبيو الاول id غيكون تيب تاعو دونك غيكون نمبر. دونك نمبر في جافا غنديرو سوا دو تيب لونغ سوا دو تيب انت، مي غالبا في الاي دي كنديرو تيب لونغ. وبالنسبه للكووت غيكون عندنا string. اوكي so donc private id long id او private ليا string quote. اوكي دونك نتمنى تكونوا فهمتوا دابا القضيه. دونك عندنا هاد السيتاسيون كامله داكوغ، وسطها كاين هاد التايب اللي هو هذا، وكاين فاليو اللي هي هادي داكوغ، وهاد فاليو اللي هي هادي فيها وسطها كاين اي دي وكاين كوت. دونك هنا درنا خدمنا بجوج تاع لي كلاس. اوكي اي دي كوت. و باغ اكزومبل كريت عندنا هاد كوت حتى هي وكاين حتى هي مكونه بزاف من عناصر اخرى، حتى هي غنديرو لها كلاس تاعها ونبقاو غادي معمقين بحال هكا. اوكي نديرو انغوجيستري. واحد القضيه نسيتها خصنا نديروها هي هادي، نديرو واحد لانوطاسيون اللي هي JSON properties. نو ماشي هي هادي JSON. جو بونس JSON ignore properties وغندير true. يعني باش تنقولوا الا وصلتنا شي حاجه اخرى من عند هاد لا بيرست اللي ماشي بهاد لي زاتريبيو غيتجاهلها. باغ اكزومبل الا وصلتنا واحد الداتا اللي مكونه باغ اكزومبل في هاد الكلاس من اي دي هنا، دونك غادي ياخذ اي دي ولكن مكونه من واحد الحاجه اخرى سميتها ماشي كووت، سميتها اون فادير بوك. دونك غيتجاهل هاد الدوني كامله غيتجاهلها. دونك خاص في الكلاس تاعنا تكون تشبه دونك الداتا اللي عندنا هنا. دونك اي دي كووت بحال هكا داكوغ. دونك سينون الا كنا باغيين نبدلو دونك هاد لي كلي بارابور لي نون ديال لي فاريابل اللي عندنا في البروجي ولا في الكلاس جافا، خصنا نديرو واحد انوطاسيون اخرى اللي غنطرقوا فيها في هذا الفيديو. دونك اللي محتاجينش دابا، دونك نخدموا بهاد القضيه نيشان. اوكي دونك هنا هاد القضيه خصها تكون حتى هنا كول. وهنا كما كتشوفوا عندنا تايب قال لك the value of the field citation point type is not used، يعني انها ما مستعملاش هاد الفاريبل.
هنا غادي يجي الوقت باش نستعملو لامبوك. دونك غنستعملو at data اي كما كتشوفوا هنا. دونك لامبوك تيجينيري لنا هاد لي فونكسيون كاملين، هاد الكود سورس كامل. دونك راه مبينش عندنا هنا كما كتشوفوا، ولكن عندنا لي جيترز لي سيترز وعندنا تو سترينغ وعندنا كونستركتور. دونك نفس القضيه غتكون بالنسبه للكلاس value. Lombok. Cool. So cool. Donc ça, donc هاد الساعة دونك قربنا نكملو لا فيديو، قربت تكمل. دونك غنمشيو دابا، دونك غادينا لي كلاس، دابا غنمشيو نديرو عملية الكونسيومين باستعمال دونك الكلاس برينسيبال ديالنا. دونك أول حاجة غنستعملو واحد اللوغ. دونك تقدروا ديروا سوا سيستيم اوت بوينت لين دونك ولا نستعملو اللوغ. دونك static final logger. دونك logger factory get logger. Be cool. Yes. دونك اول حاجه بدينا باللوجر. غنمشيو من بعد غادي نكريو واحد دونك نديرو انوتاسيون ديال بين باش سبرينغ بوت يتكلف لينا كومون دير لانجيكسيون ديبوندونس ديال هاد البين. اي غادي نديرو بابليك غترد لينا rest template. دونك هاد rest template هي اللي غتكلف لينا بالبروسيسين من الداتا اللي تعطينا لا بي. دونك الداتا اللي تعطينا الويب سيرفيس غادي تردها لينا بلوتو اوبجي جافا rest template وهنا غادي نستعملو rest template builder. نديرو return builder build. cool. اي من بعد غادي نكريو واحد الميثود اللي حتى هي نعطيوها بير. اي هاد الميثود غادي نسميوها run. غترد لينا بعدا واحد command line runner. اي غتاخد كوم argument هاد rest template. اي من بعد غادي المهم ندير ريتورن قبل. غادي اول حاجه غادي نديروها نتوما تشوفوا غنشوفوا دونك citation. دونك سي with template point get for
objet. Donc méthode فيها غير deux arguments. l'argument الأول هو الURL والargument الثاني هو class. دونك كما كتشوفوا هنا دونك هاد REST template غادي تقوم بعملية البروسيسين لهاد الويب سيرفيس، وديك المعلومة اللي غادي يجيبها اللي هي هاد الداتا اللي مقادينها بجيسون، دونك لي بتيب جيسون. دونك غادي من بعد غادي يرد لينا واحد لوبجي جافا دو تيب سيتاسيون. داكوغ. اي هنا خصنا نديرو واحد ريتيرن غادي نستعملو دونك لي لامدا اكسبريشن. دونك كما كتشوفوا هاد كوموند لاين رانر هي عبارة عن هاد الانترفاس اللي فيها واحد الميثود اللي هي تسموها دونك ميثود نو سمحوا لي. دونك عندنا اون انترفاس فونكسيونيل. داكوغ. اون انترفاس فونكسيونيل غتكون فيها واحد الميثود اللي هي هذه. داكوغ. او اللي يمكن لينا امبليمونطيوها من دونك امبليمونطيوها بلي كومون دير نامبليمونطوها بلي لامدا اكسبريشن. اوكي. ندير واحد الفيديو على هاد القضيه باش تفهموها اكثر. غادي نجيو لهنا غادي نديرو عندو return args وغنديرو log point info point c. To string. اوكي. اسمح لي الكلافي درتو بحال الكلافي تمارك ساليتي. دونك هنا سالينا دونك شنو خصنا نبروغراميو، ودابا غنديرو run application. قبل ما ندير run غادي نمشي للريسورسز، غادي نبدل السيرفر البور ديال السيرفر حيت انا عندي يمكن غادي يدير لي الاراره. غادي ندير ليه نعطيه 80 64. اوكي. هنا غادي ندير واحد run غندير mvn spring boot 2.run. دونك دابا نورمالمون خصو يعطينا في لي لوغ واحد يعطينا هاد السيتاسيون، ولكن غيعطيها لينا في لابليكاسيون ديالنا. دونك كما كتشوفوا هي هذيك كما كتشوفوا سيتاسيون تايب سكسيس فاليو. دونك فاليو بون الفاليو هي اي دي تساوي 6 كووت اي تي. دونك ماشي نفسها حيت دونك عندنا فاليو 1. دونك كما كتشوفوا هنا عندنا اي دي 8. دونك لا سيتاسيون كتبدل. اي دونك اما هاد
بلوتو هاد الكتابة علاش كتبات بحال هكا دونك حيت دونك لا ميثود حنا تنعيطو على لا ميثود تو سترينغ دونك الا بغيتو تزيدو شي زعما تكون لافيشاج مبدل الا بغيتو تزيدو شي حاجة غتبدلوها غتمشيو للسيتاسيون وغادي تمشيو لتو سترينغ وغتعاودو ديروا واحد اوفرايد لتو سترينغ باش تكتبوها كيف ما بغيتو في هاد لا فيديو كيما شفتو درنا كونسيومين لواحد الويب سيرفيس اللي ديستون درنا ليه كونسيومين بابليكاسيون سبرينغ بوت نقدروا نديرو هاد الكونسيومين بزاف الطرق سواء بجي كويري سواء برياكت سواء بانجولار دونك كيف ما بغينا دونك في هاد المثال شفنا سبرينغ بوت امثله اخرى ان شاء الله نشوف لكم انجولار دونك وما الى ذلك نقادو لي فيديو الى عجبكم الكونتنت حطوا لي لايك و حطوا لي دي كومنت و ديروا سبسكرايب هذا بيس تهلاو